عسلامة، مرحبا بكم. Donc تو باش نصلحو مع بعضنا ال problème F اللي هو next round. Donc قال لك عنده compétition فيها n participants. به، ال compétition هذيا فيها round، معناتها round 1، round 1، round 2 et cetera. به، supposons انت مثلا تو في round 1 تحب تعرف قداش من واحد مش يتعدى لل round اللي بعده. هو عطاك règle، قاعدة يخدم بها. Donc يقول لك كل participant ال score نتاعو اكثر او يساوي من ال score نتاع ال participant numéro k راهو مش يتعدى لل round اللي بعدها. Donc سهل ال problème. Donc عندك ال input نتاعك هو n، هو ال nombre des participants، وال k هو ال numéro نتاع ال participant numéro k اللي مش نخدمو عليها احنا. من بعد في star donc باش يعطي les scores نتاع كل participant، وبعد مش يقول لك ال output تعطيني قداش من واحد مش يتعدى. Donc ناخذ exemple donc صغير، مثلا 8 5، copie، نجربو نعملوها هكا. باهي، donc l'exemple هذا، donc ال 5 نتاعنا، donc هذا participant numéro 1، 2، 3، 4، 5. Donc هذا اللي باش نخدمو عليه، les scores نتاعو 7. Donc كل واحد ال A نتاعو A de i باش تكون اكبر او يساوي من ال A de k راهو باش يترشح. Donc solution باش تكون سهلة برشا puisque les contraintes c'est simple برشا. عندك 50، donc باش تعمل parcours عادي من ال zéro حتى يكشي ال n، باش تعمل تقعد تستيكل ديما vérifier est-ce que ال A de i supérieur ou égal à k من ال A de k والا لا. اذا كانها supérieur، donc عندك compteur باش تعمل له answer égal plus plus. باهي، هنا نشوفو deuxième cas، وقت خدام كلهم des zéros، résultat كانت zéro، ما كانتش 4. علاش؟ خاطر لازمته يكون positif، معناتها ال score نتاع كل واحد strictement positif باش انسان يتعدى. ما ينجمش انسان ياخذ صفر ويتعدى، واش عليه؟ ما لعبش. واضح؟ هذاك علاش. Donc هنا لازم نزيدو condition and A de i تكون supérieur strictement zéro، معناتها حتى اذا كان A de k égal zéro راهو ال k ماهوش مش يتعدى. واضح؟ باهي، نتعدي تو لل implémentation. Donc عندك int n k، cin n، cin k. من بعد عندك باش نستعملو tableau A taille نتاعو n، for int i égale 0 i inférieur à n i plus plus، نعملو cin de A de i. باهي، نعملو int answer égale 0 اللي هي réponse نتاعنا، ونعملو for int i égale 0 i inférieur à n i plus plus، if a de i supérieur ou égal à de k moins 1 and a de i strictement positif، donc answer plus plus. باهي، علاش a de k moins 1؟ خاطر كيما تعرفوا في ال array les indices يبداو من الصفر، ما يبداوش من الواحد. خاطر اذا كان معناتها par exemple اذا كان ال k نتاعنا مثلا هنا باش تكون هي 8، اذا كنت تعمل له A de k وانت بديت من ال A de zéro راه مش يقول لك معناتها خرج من ال range، فهمتني؟ باش يخرج لك erreur، مش يقبلها solution. من بعد تعملو cout answer. OK، نجربو على ال test cases. OK، 6، ça va. 0، مريقل. نعملو copier، نجيو تو نسميتيو الكود تاعنا problème F. هادي يمشي، نستناو شوية. C'est bon، solution acceptée. نتقابلو مع بعضنا في ال problème اللي بعده.